السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في وصفه جديده وفيديو جديد من قناه نجمه طبخه في اسبانيا. بالنسبه للوصفه ديالنا ديال اليوم هي عباره على لي مافين مذاق الكراميل والموز اللي كيجي جد رائع، كيجيو خفيف وهشاش. خليكم مع الفيديو المقادير وطريقه التحضير فرجه ممتعه. نتمنى انكم تشاهدوا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه بالكامل. بسم الله على بركه الله. بالنسبه لي مافين ديالنا اللي غدا نحضروهم كنحتاج فيهم واحد الموزه او بنانه اللي غادا معاك من بعد غير بالفرشاط. كنحتاج زوج ديال البيضات، كيس ديال خميره د الحلوى، الدقيق كنحتاج ما بين كاس ونص حتى زوج الكيسان على حسب النوعيه ديال الدقيق ديالكم. دائما كاس د العنبه، واحد رشيشه د الملحه، نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال النشا او مايزينا، نص كاس ديال الزيت، عندي معلقه كبيره ديال الخل، وعندي كذلك ياغورت او دانيت ديال الكراميل. يمكن لكم تستعملوا اي نكهه بغيتو سواء الفاني او اي نوع اخر. الكراميل كيتواتى مزيان مع البنان. بالنسبه للطريقه غادا ناخذ البول وغادا ندير فيها البيض، غادا نبدي ندرب البيض ديالي ومن بعد غادا نبقى نضيف السكر بشويه بشويه وانا كندرب. انا غادا نبدي ندرب وفي نفس الوقت غادا نبقى نضيف من بعد ما نحصل على واحد الرغوه السكر شويه بشويه. انا غادا نزول الصوت باش ما نديرش عليكم الصداع. من بعد ما ضاعف الحجم ديال الخليط ديال البيض يعني يتكاتف، دابا غادا ناخذ الزيت وبنفس الطريقه غادا ندرب وانا كنزيد الزيت شويه بشويه على شكل خيط. الخليط ديالي وهذا صبح واجد. دابا غادا نضيف ياغوت او دانيت كما قلت لكم اللي متوفر عندكم وعلى حسب النكهه اللي كتفضلوا. حتى الفاني كيتواتى حقيقه بالكراميل كيجي لذيذ بزاف، كيجي واحد اللذه فيه خاصه. غادا نزول الدراب، غادا نستعمل غير الدراب اليدوي. غادا ناخذ هاد البنان هادي غادا نمعكها غير بالفرشاط كما قلت لكم باش نضيفها للخليط. ودابا غادا ناخذ واحد رشيشه د الملحه غادا نضيفها للدقيق. انا عندي مغربل. غادا نضيف النشا كما قلت لكم نصف كاس ديال النشا، كاس ديال العنبه. انا عندي كاس صغير يعني درت كاس الا ربع. غادا نضيف الدقيق ماشي كامل كما قلت لكم، تنشوف على حسب الكثافه ديال الخليط ديالي، يعني على حسب الدقيق واش كيتشرب او لا. وغادا نضيف بيكين باودر او خميره د الحلوى وغادا نخلط غير بالضراب يدوي. كنحاول غير بشويه باش ما نكسرش الخليط ديال البيض. يمكن لكم تخلطوا الياغورت الاول مع الخليط عاد تضيفوا الدقيق، ولكن فضلت انا هذه الطريقه احسن هكذا باش كلشي غادي يتخلط في مره وفي نفس الوقت كنحافظوا على ديك الكثافه ديال البيض ديالنا. الشكل هذا نضيف واحد شويه مازال. انا الخليط ديال الكيك كيف ما تعرفوا ما كيجي لا خفيف لا ثقيل، باش كيجينا مهوي ومفشفش خفيف.
كنحسوا بديك التفشفيشه اللي كاينه في المافن او لي كاكيط ديالنا. تقريبا هذا هو القوام المطلوب. غادا نضيف دابا الموز او البنان. اخر حاجه غادا نضيف الخل. الا بغيتو ما تضيفوش البنان يمكن لكم كذلك بدون الموز، يعني بنفس الطريقه من غير البنان صافي. والدور ديال الخل كيعطينا الهشاشه للكيك ديالنا وفي نفس الوقت كيطلعو. ودابا غادا ناخذ الخليط ديال الكيك انا نديرو في هذا الكاس. هذا في الحقيقه كيساعدني، يمكن لكم ديروه بالمعلقه او ديال لي كلاص. كيف ما شفتوا غير بزوج بيضات كيعطينا واحد الكميه اللي معقوله في الصراحه، كميه كثيره كيديوها لوليداتكم المدرسه او الكوتي او يفطروا بهم، احسن مع حاجه اللي ديال الزنقه كتشرى. صافي غادا ناخذ لي كيسات ديالي ونبدي نعمرهم. ودابا غادا نملأ لي كيسات ديالي كما قلت لكم، وغادا نزين باللوز افيلي. كاين لكم تزينوا على حسب الرغبه ديالكم. كنعمر 3 ل 4 ديال لي كيسات. نستمر بنفس الطريقه حتى نملأهم كاملين. ودابا غادا نمشي نزينهم اللوز افيلي. الفران عندي مسخن على 180 درجه. صافي غادا ندخلهم حتى يطيبوا ويتحمروا ونشوفوا الشكل ديال لي مافين ديالنا. كيكون كذلك تضيفوا لي بيبيتو شوكولا. صايي بهذا الشكل هذا. بالنسبه لي مافن ديالنا هما هادو صافي وجدوا. انا درت لهم 20 دقيقه اللي كفاتني. انا غادا نخليهم يبردوا ونشوفوا الشكل النهائي ديال لي مافن ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي مافن ديالنا اللي كيكونوا على هذا الشكل هذا، كيجيو ولا اروع. بالنسبه ليا انا درت مقادير اخرى باش عطاتني هذه الكميه هذه. كيجيو خفاف وهجاج والمذاق غزال بزاف، كيجيو لذاتين. وليداتكم ان شاء الله غادي يعجبوهم. نتمنى انكم تجربوهم. وإلا عجبكم الفيديو ديالي وعجبتكم هذه الوصفه نتمنى انكم تشاركوها مع الاحباب والاصدقاء ديالكم المواقع الاجتماعيه باش كلشي يستافد. وإلا عجبكم المحتوى ديال القناه نتمنى انكم ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش توصلوا كل جديد ديال الوصفات ديالي الا كنتوا اول مره كتشاهدوا قناتي. وما تبخلوش عليا بالجيم ديالكم وكذلك تعليقكم الزوينه. الى اللقاء الى فيديو وصفه قادمه ان شاء الله. ودابا غادا نشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيكونوا من الداخل.
كيجيو خفاف غزالين. وبالنسبه للشكل ديالهم من الداخل كيف كيجيو خفاف، كيجيو غزالين. كيستحقوا التجربه. نتمنى انكم تجربوهم وتخليوا لي ارائكم في التعاليق.